هل سبق أن تساءلت كيف هو العالم بالنسبة للحيوانات؟ وكيف ترى حيواناتك الأليفة العالم الذي تعيش به؟ هل يعلم حيوانك الأليف اللون الحقيقي للعبته المفضلة؟ وكيف تتبع الحيوانات فرائسها لكي تصطادها؟ وكيف لا تترك للفريسة أي مجال للهرب من مخالبها؟ إذا كانت قد راودتك أي من تلك الأفكار فشاهد هذا الفيديو وستستمتع. سنتعرف اليوم كيف ترى الحيوانات العالم المحيط بها. قبل أن نواصل، تأكد بالنقر على زر الاشتراك وتفعيل جرس الإشعارات ولتكن من السابقين. الكلاب. هناك خرافة تزعم أن الكلاب ترى العالم باللونين الأبيض والأسود فقط، وهناك الكثير من الناس ما زالوا يصدقون تلك الخرافة. نعلم أن جميعكم أشخاص متعلمون ولا تصدقون تلك الخرافات، ولكن من باب الاحتياط دعونا نذكر أن العلماء قد أثبتوا أن الكلاب ترى العالم بدرجات اللون الأصفر والأزرق، وأنها تستطيع التمييز بين 40 درجة من درجات اللون الرمادي. كذلك تمتلك الكلاب ميزة فريدة، وهي قدرتها على تقدير المسافة بينها وبين الأشياء الأخرى بدقة شديدة، وهذا أمر يفيدها للغاية في الصيد. لكن في المقابل لا تستطيع الكلاب الرؤية بشكل جيد في المدى القريب، ولا بد أن تكون على مسافة 16 بوصة على الأقل من أي جسم لكي تراه بوضوح. القطط. بشكل عام تعتبر القطط من الحيوانات التي تنشط ليلا للصيد، لذلك فهي لا تحتاج للتفريق بين كثير من الألوان، فخلال الليل يكون لفأر أو لطائر صغير لونا رماديا متشابها. وبشكل أساسي ترى القطط العالم بدرجات اللون الرمادي والأزرق والأخضر، وهي تستطيع الرؤية بشكل ممتاز في الظلام لأن شبكات عيونها تقوم بتركيز الضوء ولا تفرقه، وبفضل ذلك تستطيع تمييز أصغر الأجزاء من الضوء. وتستطيع الحيوانات من فصيلة القطط وغيرها من الحيوانات المفترسة فعل ذلك بفضل طبقة نسيجية صغيرة تغطي شبكيات عيونها، وهذا هو السبب في لمعان عيونها في الظلام كذلك. الثعابين. معظم الثعابين تستطيع التمييز بين الألوان، لكنها تعاني من مشاكل في الرؤية لأن الصور تبدو لها باهتة لأن عيونها مغطاة بطبقة سميكة من الأنسجة. لذلك تعتمد الثعابين بشكل رئيسي في ردود أفعالها على رصد الحركة. لذلك إذا كنت لا تريد أن تتعرض للدغ من قبل ثعبان فعليك البقاء ساكنا دون أي حركة. الذباب. يمتلك الذباب عيونا مركبة تتكون من آلاف العيون الصغيرة التي يطلق عليها اسم الوحدات العينية. هذه العيون تقوم معا بتكوين صورة تشبه لعبة الفسيفساء. هناك أيضا اختلاف آخر بين عيوننا وعيون الذباب، وهو أن الذباب يرى حوالي 300 إطار في الثانية الواحدة، وهو ما يعادل 5 أو 6 أضعاف العين البشرية. وبفضل هذا يرى الذباب الحركة بشكل أبطأ، وبالتالي يستطيع الهرب بسهولة عندما نحاول ضربه بجريدة أو مضرب. الحرباء. لا تشتهر الحرباء بقدرتها على تغيير لون جسدها فحسب، ولكن تشتهر أيضا بامتلاكها عيونا مدهشة. تستطيع الحرباء تحريك عينيها بشكل منفرد، أي أن تنظر بعين للأمام وأخرى للخلف. بالإضافة لذلك تستطيع كل عين تغطية 180 درجة أفقية و90 درجة رأسية، مما يعني أنها تمتلك رؤية بدرجة 360 في جميع الاتجاهات. هذه الرؤية المميزة تسمح للحرباء برؤية فرائسها بدقة واصطيادها باستخدام لسانها السريع اللزج. الأبقار. بفضل البناء المميز لعيونها ترى الأبقار كل شيء حولها مكبرا. كثير من الناس يعتقدون أن الثور يقوم بمهاجمة مصارع الثيران في مصارعة الثيران بسبب هياجه من اللون الأحمر، لكن في الحقيقة لا تستطيع الأبقار والثيران التمييز بين الألوان. إذن ما الذي يسبب هياج الثور؟ في الحقيقة ما يثير الثور هي حركات القماشة الحمراء، ولذلك يقوم بمهاجمتها. الطيور. من المعروف أن الطيور المفترسة تمتلك بصرا أفضل ب5 مرات من بصر الإنسان، فالنسر يستطيع رؤية سنجاب من على ارتفاع مئات الأمتار أثناء طيرانه، وكذلك يستطيع الصقر رؤية حمامة من على بعد كيلومتر كامل. ولكي يستطيع الإنسان الرؤية بنفس الطريقة يحتاج لاستخدام منظار مكبر. كذلك تستطيع معظم الطيور رؤية الأشعة فوق البنفسجية، وهذا يساعدها بشكل كبير في الحصول على غذائها. فالتوت وبعض الفواكه الأخرى تحتوي على غطاء شمعي يعكس الأشعة فوق البنفسجية، وبالتالي تستطيع الطيور رؤيتها بين الأوراق الخضراء.
إذا أعجبك الفيديو لا تنسى دعمنا بلايك وبتعليق يحفزنا، وللمزيد اشترك الآن.